أي السلام عليكم ومرحبا بكم ورحمة الله وبركاته. نسأل ونجاوب وحدي. شنو جاوكم الولاد؟ désolé راني طول نسيت رايح ranked. علاش؟ خاطرني روحت من lycée، ما نكذبش عليكم 12 ساعة يا بو قلب، من 8 متاع الصباح ل 6:30 تاع العشية نقراو non-stop 12 ساعة ولا 12 ساعة، اي 12 ساعة بالرسمي 12 ساعة. في ال 12 ساعة عندنا نص ساعة راحة، الكل في الكل نص ساعة راحة، اي نعم. donc والله الحمد لله هاني شربت زوز كعبات Red Bull باش نفيق شوية، vu اللي غدوة ما نقراوش، من غدوة لنهار الثلاثة جاي ما نقراش، donc عندي 4 أيام راحة. أنا ساعة نموت والله يا صاحبي، مانيش عارف كيفاش شادد روحي، هاني شاد روحي وكهو. No, I'm not gonna do the 24 hours. We'll see how it goes. We'll see. أيا السلام عليكم ياسين، شنو جاوكم الولاد؟ لاباس عليكم؟ أنا واحد من الناس ça va، هاني نتنفس بالباية ما ça va، شادد روحي. عادي كما قلت لكم لانسيت رايح ranked déjà، حارق نهار كامل نخمم في البلاتين كيف باش يطلع بلاتين، نهار كامل والله نهار كامل. What? Play with you? Fuck no. قصص المرأة تحبني نلعب معاها يا شباب. With your fingers you do like this. No, I mean that when you do like this, they do. It does like tuck, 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 something like that. انا عجبني ال live اللي تعمل فيه وان شاء الله نشوفك بلاتين. ان شاء الله، ان شاء الله. مش question est-ce que نطلع البلاتين ولا question ال platine طلع له question وقت pas plus. حتى diamant باش نطلعوا question وقت pas plus. راه والله ما نكذبش عليكم، في ال diamant نلعب خير من ال platine وال gold. في ال gold تشوفوا فيها كيفاش نلعب، معناتها ديما نطيش في روحي وندايفي وفازات، اما في ال diamant والله العظيم لعبة اخرى تشوفوا على عينيكم. هاكم معايا انتم وتو تشوفوا كي نطلع لل diamant كيفاش تولي لعبة أخرى. أنا والله العظيم قبل كي كنت نلعب في بالله حاجة خمبيك. باهي خلينا نمشيو جاكس، نحطو ال runes والماستريات باش ما نغلطش فيهم. Donc جاكس tank، جاكس tank، normalement هذيا نتاع ال jungle. ايه هذه هي ال rune تاع ال jungle. OK جونا احلى جو. تقوليش هذايا بالدو بروكس لعب معايا البارح. لحظة لحظة لحظة، يظل هذايا شو اسمه اللي لعب معايا البارح. ان شاء الله ان شاء الله. Hold on هاني، hold on, I'm banning. يظل زاير يلعب معايا support البارح، خلينا نشوفه كان يطلع هو. أص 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 أص، هو يا ولدي هو اللي يلعب معايا. أص لا لا مش هو، مش هو اللي يلعب معايا. سبيتلاو، سبيتلاو اللي لعب معايا البارح. سبيتلاو بالله. خن لحظة برك. لحظة برك خلينا نشوف اسمه لحظة في الليستة متاعي ولا، خاطر اسمه مش غريب عليه. هاي قريب 1400 subs. عاود شكون ليفا، خلينا نديكلايني هذيا باش ما نطيحش معاه مرة أخرى. دلولة ياسر. هيا سلام يا تكنيك شانل، سلام سلام اخويا. باهي الحيطة بركة الولاد، خلينا ناخذو pause صغيرة باش ما نطيحوش ضده السيد هذاك، ونتفقد ليه la mémoire متاعي قداش. و même temps نبارتاجي ال live stream في الفيسبوك خاطر ما بارتاجيتوش. وهاكم 25 واحد تفرجوا فيا، donc يعطيكم الصحة، انتم ال followers صحاح الولاد. ايواش ما نعرفش زعما نعمل live stream 24 hours live stream، الله اعلم. نخمم نعمل، نخمم ما نعملش، on verra. كان غدوة قمت في forme نعملو 24 ساعة، كان قمت مبيل ما نعملش، سايب عليه. باهي l'Elo متاعي رجع طاح في خسرنا طرح البارح اللي هو mastery. ما هاكم تشوفوا قداش ستة تراح ربحهم ورا بعضهم، ولنا عندنا طرح هذا خسرته في جرة وقت. شكون يلعب معي في اوي ال team هذي ابشل team شفتها في حياتي. اما بارسا عندك 1 2 3 4 5 6 7، 7 تراح ربحهم ورا بعضهم، 7 تراح ranked. بلاي juste الحيضة بركة الولاد، الحيضة بركة. ولا وال team هذيا نتاع البارح، اوه كعبة troll موندو اللي طاح ضدنا، كعبة troll موندو. السيد هذايا مشى بعد باش نتاعو وشرا ستة صبابط، فهمني؟ ومن بعد كي تروح باش يوفا رجع شوية شوية build باش ما يتبناش على ال troll. ان شاء الله يبانيو. هنا باش نعملو فيديو هذاك باش نقص من ال live stream تاع البارح، فيديو صغير هو يترولي والكلام اللي يقول فيه، وباش نبعثو الريوت. نأكد لكم باش ياكل permaban، نأكد لكم. هو وتويستد فايت، كان شفتوش تويستد فايت في الطرح هذا نتاع جاكس اللي كاريتو البارح يترولي. فرج ال mid نتاعنا شنو شاري يترولي، شو قداش؟ 2-10-5، 2-10-5 تويستد فايت بالرسمي. يدي طرح ربحناها 4 contre 5. Next game يمشي امومو، on verra on verra. الحيضة برك الولاد. في خلينا نلانسي طرح ranked، خلينا نبارتاجي على الفيسبوك. Donc voilà، هاني قريب نكمل ال partage. Bla bla bla. يا ودي عندي شي قرابة 10 جروبات نبارتاجي فيهم تاع ليج اوف ليجندز. Community. هذه مرة أخرى غلطت، حتى group S 4 بارتاجيت فيه. والله group S 4 يا صاحبي. فاهم. مازال واحد برك نبارتاجيو فيه. Voilà جو أحلى جو. يا ودي مش normal، ما فهمتش عباد واش يلعبوا في ranked. و platine راهو تويستد فايت نتاع البارح هذا اللي تشوفوا فيه ترولي راهو platine 5 بلاتينوم. السيد هذا platinum. Normalement السيد هذا نجيو نعملوا له هك هك، يكون هكا السيد هذا برونز، يكون هكا السيد هذا برونز 5، فهمني؟ ما نلقاوش هكا تصويره نتاع برونز نحطوها له في بلاصه هذه، حطوا له هاي خويا، نجيو نحطوا له silver 5، هاي logo silver 5. هذا شنو يستحق السيد هذا. Silver 5. نيكولا، يو نيكولا. نيكولا نيكولا نيكولا، what's up man؟ Nicola, are you my classmate? Nicola, my classmate? I think Nicola. Yeah. Yeah. Yeah, long day, huh? It's a really long day at school today. Holy shit, I'm so tired. Really, I'm so tired today. الولاد الكل تسلم على نيكولا. Nicola is my classmate. Everyone says hi to Nicola. Yeah, he's at work. اي عاد الولاد الكل تفرح لي بنيكولا عاد، اي ولد classe هذا، اي الولاد الكل تفرح لي بنيكولا اي. اي عاد ما تحشموناش الولاد، اي ما تحشموناش، ما تحشموناش عاد. Okay, so no fucking way I'm support. الولاد حطوني support الولاد. I'm support الولاد. يا سويسي ياسر، شبيك يا صاحبي؟ شبيك على اعصابك يا صاحبي؟ يا ودي البرصا اغتصبت البي اس جي البارح. هادي t'inquiète pas سويسي ياسر، apparemment واحد جديد دخل ال live stream لعمري ما شفته قبل، وداخل يسب في الام تاع عبد ما يعرفوش، واللي احنا ال rules واضحين تاع الشات متاعنا، تنجم تستعمل كلام زايد في حدود معقولة، اش معناتها في حدود معقولة؟ ما تجيش تسب الام والرب وما تسبش العباد، استعمل كلام سوقي اما ما تسبش العباد. Donc صاحبي later. سب ريتش الكلام السوقي الكل اللي تعرفه يا صاحبي تنجم تستعمله في ال live stream تاعي، اما بسب ام عبد اخر وبعد تقول تفدلك يا خويا، الام ماهيش رخيصه à ce point باش تفدلك بها كيك. نفدلكوش بمات العباد يا صاحبي، نفدلكوش بمات العباد. Donc باش نمشي اني انا كهو اني support، خلينا ندمجي بيها يا صاحبي. اسمعني اقرا يا صاحبي، اقرا ال rules. شنو هما ال rules؟ تكفر ربي égale ban. تحب تولي hater مرحبا بيك، تحب تولي hater مرحبا بيك يا صاحبي. راك كان يعجبك ال plays نتاعي يعجبوك وكذا، ما تسبش ربي. علاش تسب في ربي؟ انا واحد من الناس بطلت سبان ربي خويا، بطلت حتى سبان لمات والفازات هذوكم صاي بطلتهم، احترام عش خويا ما يجيش والله لا يجيه. يعني باش نحيلك ال ban عش خويا ما خلينا اخوات. علاش نسبوا في ربي ونسبوا في لمات تاع العباد؟ علاش؟ تخلينا community شيخين مع بعضنا. باش نحيلك ال block انت وسويسي، والله العظيم ما نحب باني حتى حد من الشات نتاعي، والله ما نحب نباني حتى حد. مش في المانيا، في بولونيا خويا. اني نحيت لكم انت وهيثم. خويا خلينا comité عاملين bon كيف. ما نحبش ال live نتاعي يولي كيما live تاع برشا عباد اخرين، العباد الكل تسب في بعضها وتتلكش على بعضها. اوه يا خلينا نبدل ال runes وال masteries، قريب ولا ننسى عليهم. اعطيني AP، اعطيني AP. هيا جاب ربي بدلتهم، هيا جاب ربي. ان شاء الله تكبر ال chaîne، ان شاء الله ان شاء الله، ومازال عندنا الوقت في يدنا. اسمعني اسمعني، اقرا ال rule شنو مكتوب فيهم. كلام زايد مسموح في حدود معقولة، كلام زايد مسموح في حدود معقولة. او ان ال rules لنا كما تشوف فيهم على اليمين فوق، spam timeout، اللي يعمل publication ban، واللي يسب streamer ولا moderator ban، واللي يسب ربي ban. اما كلام زايد في حدود معقولة، كلام زايد في حدود معقولة. تحب مانيش عارف تستعمل الكلمة اللي فيها زا مسموح بها، تحب تستعمل الكلمة اللي فيها نا مسموح بها، اما بالسب ام عبد مش مسموح يا خويا. بالرسمي الام ماهيش رخيصة à ce point. توا كيما شو اسمه مستر ريان، اش قال؟ مسموح به يا خويا. تحبش تقول هذه؟ هاي par exemple، انا exemple صغير. باش عندهم هما ازريول وجانا. مريقل مريقل يا سويسي، مريقل مريقل اخويا. Welcome to Summoner's Rift. مريقل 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 هكيك مريقل يا هيثم، جوك احلى جو. مسموح به مسموح به مسموح به مسموح به. والله هاو ضربوني يص. علاش هكا علاش؟ يلزمني نباكي بوكيوني، يلزمني نبوك، يلزمني نباكي. Minions have spawned. فاضل اصلا مسموح به المساجك، مسموح به المساج متاعك. فرغوا قلوباتكم الولاد، فرغوا قلوباتكم. احنا راهو الكلام الزايد لغتنا ولا لغة عامية متاعنا، donc ما تجيش تفرض على واحد تقول له خويا من غير كلام زايد، هذيك هي لغتنا. donc ما نحب نفرض روحي على حتى حد، ما سبان الام وربي ياسر يولي كيك. donc هاي برا خلينا نكونسونطريو على ال game الاولاد، ان شاء الله مربوحة. كان نجمت اليوم نلعب على القليلة 6 طرح، فماشي بنطلعوا لل gold اليوم قبل غدوة. حيت عشان يضربني. من دار شعبان يمين، اي من دار شعبان، من دار شعبان. لما دارنا في مرازقة وتو نسكن في بولونيا. لا لا والله لا هيلاني، والله الساقط لا هيلاني، والله الساقط لا هيلاني، والله الساقط لا هيلاني. دخلة مزيانة ياسر الولاد. Person، donc نبانيو Lee Sin خاطرو negative as fuck. مات موتة. اوه lost game. الغلطة مش كان في ال heal، الغلطة في عندكم كل واحد. اي اي اي، اي. انا غلطت غاديك، حبيت نبوكي mais Ezreal كسح راسه معايا، donc ديك هو. الله غالب، الله غالب، غلطة متاعي هذيك، mais مش مشكل، juste Ez هز double kill هكا هو، مش مشكل. ما نلعب بال support، نفد من حاجة اسمها support. علاش نفد من حاجة اسمها support؟ ما نحبش نعمل على AD carry، نحب نعمل على حتى حد. نمشي top ولا jungle نعمل على روحي، نعمل على حتى حد اخر. ايه مرحبا. donc فما double kill top، لا فماش double kill. باز هذايا اللي باش يبدا يفلامي. Bon، ماذا بيا نميوتي ال team كاملة ونقعد نلعب على روحي. يا دي من الاخر والله العظيم gold 3 elo، اكثر elo شفت فيه trollers على عينيكم. البارح زوز بارتيات كلها trollers، و apparemment الطرح هذايا زيدا كيف كيف باش نتعرضوا لكمشة trollers. والله العظيم قتله. اسمع، apparemment ما نعرفش صار غاديك. Good luck my friend. ما يعرفش يدوجي ولا شنو. ولي كمل fail ال Q نتاعو. Donc الله اعلم ال game هذيك كيفاش باش تشوفها، mais on verra. والله كان شدوا ليه غاديك بال Q يموت، يحتمل يموت. Bon نهزو شوية زبيرات. انا راكشين. انا في بالي niveau قداه، شنو niveau قداه؟ Gold 3 صاحبي، gold 3، gold 3 توا. ما يعرفش يدوجي السيد هذا، والله لا يعرف يدوجي، ما يعرفش يدوجي، راهو ضارب في راسه، ما يعرفش يدوجي، الله غالب مشلول. ما يعرفش يدوجي مشلول. حبيت نطري له الزبير لخي ترصد لي هزيته. تحسنا واكلين تريحة، team كامل واكلة تريحة. Mais مش مشكل، late game ما تعرفش، on sait jamais. Vu لينا Annie، donc نتوقع عندنا اكثر damage late game. نتوقع Ezreal يت one shot. Mais bon apparemment عندنا jungler على الحيط، Kalista. Si Kalista ضارب في راسه، بعد ما يربح ال team تاعو يخسر فيها، mais مش مشكل. لا ما ناخذوش عليه. باش نجي نكسر هذه. ما حاجتيش ب Lee Sin في ال bot. Donc انا حاسس ازريل يحب يعمل ult. Yep donc هذاك سنيناه تحت ال tour. Bon voilà عملت اللي عليا mais bon Jhin useless apparemment كيما قلت لكم يعرفش يدوجي مش مشكل. Donc في ال cas هذيا باش نولي نمشي يا سيدك بن سيدك full damage. مانيش ماشي support، ماني باش نبلدي حتى support item، باش نمشي full damage et voilà voilà. باهي ليه باش تهز عليه kill غاديكا فاش يعمل الله اعلم. هاو باش ياكل كعبه one shot مزيانه برشا. تفرج kill bronze ماشي kill بهيم. يعطيه الصحة يعطيه الصحة دوجيلها ال combo نتاعها. OK فما امل، فما امل في الطرح هذا، فما امل. ما فهمتش بيه stun هذيك مش ازريال في ستونيتو. مش مشكل نعديوها له، نعديوها له. نجي نشعل ال E متاعي باش نبروك ال passive. ويو و عايز صاحبي. مش مشكل مش مشكل مش مشكل، ما عنديش AD carry. مش مشكل. مازال level 5 مسكين. او باش يدايفيوه. تفرج تفرج كعبة ال dive، تفرج كعبة ال dive. Donc c'est bon توفى السيد. لا تو باش يتوفى. Kill بهيم kill بهيم kill بهيم. ما عندوش imagination، imagination ب l'anglais imagination. Bon Lee Sin باش يتوفى زادا. Non ما يتوفاش Lee Sin. Donc كان يستناها Twisted Fate وتوفى كي قتلته شو اسمها هي بال ult. Donc نحاولوا ندجيوها هكايا. ونهزوك العاهرة هذيكا هكاكا. Donc جانا فلاشات. Voilà that's how you do it. عندك يا سيدك كان بسيدك شو اسمه في الحشيش برا تيبرز. نجيو نستنيو Riven. Donc هذا كان خلطه في جرته Tibbers. Bon عندنا امل قاعدين نرجع في الطرح، عندنا شوية امل شوية. Bon انا باش نركش لنا حاجتي ب Ezreal يدايفيه. Bon ما دايفيهش c'est bon امنع. Donc Ezreal حاب يبريديكتي c'est bon سبقتالو. نجوكينا غاديكا نمشي نباكيو ولا تنقل بحذاه لجانا تقتلو. نقل بحذاه ليتوفى SS mid SS mid. Donc رد بالك، لوكس جايتنا apparemment. Bon، vu اللي جانا تلعب agressive، معناتها لوكس باش تكون في ال zone هذي. Yep، قلت لكم راهي لوكس لنا، donc نباكيو. شنو اخر نشريو؟ عطينا هذا وهذا والصباط مغادي. زعما نسفيها بينكور؟ لا، عطينا هذه. Rank، ال rank نتاعي gold 3 صاحبي، انا مكتوب لنا gold 3. كان جا تيمو ما يصير شك، الله غالب، هاو طيشوني support صاحبي، يعني حتى support خلعهم، يعني حتى support خلعينهم مش مشكل. راكم شفتوا على عينيكم، مش كس لا معناتها ستيليت كيل لا حتى شيء. Donc هذاك نجمو نعملو له flash heal، flash ult، قلت flash heal. Bon، نرجعو نحيو ال mute، خلينا نشوفو est-ce que تحسنوا ال team نتاعي ولا لا، ونقصوا من ال play نتاعها. Bon، انا باش نركش لنا ان شاء الله ازريول يدايفيه. Bon، فايليت stun نتاعي. التو new Tibbers ما فهمتوش كيفاش يخدم. New Tibbers التو اللي فهمتو كيفاش يخدم صراحة. New Tibbers بلاي، خلينا نقرا new Tibbers كيفاش يستوني. Tibbers gain bla bla bla. Okay، Tibbers deal 100 for the next. عم صحيح. Tibbers ما عادش يستوني، ما عادش يستوني، نسيت عليه. Tibbers اللي ما عادش يستوني، نسيت عليه. Tibbers ما عادش يستوني يا سيدك ابن سيدك. Bon، باش نجي نكسر هذيا باش رنجار ما ينطليش بها. دجيوها شوية كيكا. ولا لا. Bon، is no ult. Donc ال tour secured. باش نركش لنا خاطر باز باش نمشي في بالو اللي، معناتها انا باكيت باش يحاولوا يدايفيوه. Sinon نولي مباكي. هزو dragon، خلينا نركشو لنا، معناتها فما شكون باش يجي. خلينا نركشو لنا ان شاء الله واحد فيهم يجيني منا ان شاء الله. هاي برا باكيو باكيو باكي شلاس حمى يغني. هاي رابعة Q تستني في بالي كيما قبل كي تبدا عندك 3 ستاكيت لنا ال Tibbers نتاعك يستنيهم. الله الله، غلطت شريت هذيا زاح، علاش هكا؟ غلطت نزلت عليها. هي مش مشكلة. صح ما كركش والله، قتلته لوكس مغاد malgré موردي وفازيت قتلته. مين نعملو طريح؟ لا لا صاحبي، solo solo solo، قاعد نلعب سولو باش لما مار نتاعي ما يطبش في حيط. اسمعني كان نجمو اولو لو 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 اولو لو، كان فما واحد فيهم باش يتشد بستون. ماشي في بالي عندي شو وين حطيت pink ward، في بالي عندي شو اسمه ايه potion معناتها. Thank you جانا، merci bien جانا، thank you جانا. في بالي عندي potion، الاخي طيشت pink ward، مش مشكل. Donc نولي ناخو هذيا باش نخلع اكثر في ال damage متاعي. Thank you جانا. طيب باكي bon، رجعنا في الطرح الولاد، رجعنا في الطرح، جونا باهي. تحسني عندي damage اكثر من Twisted Fate. والله يهزو يعطيه، والله ايش باش يقول فمي، يعطيه والله ايش باش يقول فمي. هاني جايك، هاني جايك الجن، هاني جايك. والله ما يعرفش يدوجي، هاكم تشوفوا فيها كيفاش. برا go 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 kill that bitch. لوكس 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 وزرتني غادي. Bon مش مشكل، مش مشكل، مش مشكل. ها باش نقول لكم حاجة، كان مشيت ال item هذيا خير، vu الازريال نجم ينقز وينطر وكل الفازات. والله كونسنتريت على از، قعدت نكونسنتري على از، رجعش عليا بال E نتاعو، خير لوكس ضربتني ب ult ما غادي والله لا شفت. مش مشكل، مش مشكل. خلينا نكمل ال Rabadon نتاعي ومن بعد نمشي ال item هذه. اللوكس قاعدة تتفيد. وليس حايب روحه جون كلود فان دام، وذاك توفى غادي. هاي سايب عليه، سايب عليه. Bon نبعثوا له Tibbers كيف من هكا. اوه لا لا لا، استنيتني والله، استنيتني. هكا عندها 45%، 45%. ما توقعتش انه باش تضربني ب Q vite fait كيكا، ما توقعتش. قلت برا نربح الوقت، ما نحاولش ندوجي vu ال Q نتاعها مش حاضرة. مش مشكل، مش مشكل، توقعاتي غلطة، توقعاتي غلطة. الكعبة عندها 45% cooldowns، 45% cooldowns، مش مشكل. انا تبهمت فيها، مش مشكل. LP قديش في طولي عندي في ال zone 50 حاجة كيك، ما نتفكرش بالضبط، نتفكرش zone 50 حاجة كيك. والله خلعتني لوكس. مش مشكل، نتوقع late game عندنا combo رهيب ياسر. في فلاديمير راكم تشوفوا 4-0، معناتها فيدي بالكدا السيد. Donc خنجيو نفارميو شوية لنا. باش يلتخني ب ult هذا اكيد. Bon قداش لازمني على رابادون؟ 230 gold. مباكي سايب عليه. لو كسلتخني ب ult ما غادي نتوفى. اللي يدرى فاش يعمل كالعادة. Some stupid shit. والله الله يا بابا وسلام عليك يا بابا. باهي عندنا ريفن 1-5-1 صادم علينا في ال bot. Free farm normal تو. نفارمي ال wave هذي نهز بيها. تت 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 تت. باهي ما نحبش نشيس يعني. هذا بيا نهز هذاك هذا غار blue غادي. يو برا يا جي نعمل damage حكاية. والله انا البهيم، والله انا البهيم نعاون في Twisted Fate والله. فهمتش لواش نعاون فيه هكا جنب. كارنيش عاونتو الجملة Twisted Fate. تعرف حاجة باش نقلب استراتيجي متاع الجملة. Fuck my team، نعاون روحي، نعاون روحي وكهو. ما فهمتش Twisted Fate لواش ماشي على Riven وحده هكيك، بعد علينا ياسر راهو. والله بعد علينا ياسر، ما فهمتش علاش. وليكي العادة ينجيجي وحده هكيكا. باهي وعندنا سي فلاديمير باش يتوفى، والشباب جاي من تالي هكيكا. Donc نطيشو ward غاديكا. عندنا سي بالله كيفاش؟ والله well played Lux، والله well played Lux، والله العظيم well played. Well played Lux. لما السيد هذا يلزمو يبدا يعمل في حاجات، يلزمو تفرج رينجار 9-4 والسيد هذا 1-6، هذا 1-6 باش يقابل بيهم وجه ربي. احكي شوية يا اخي، مانيش قاعد نحكي. من اول game وانا نحكي صح. Group please يا اخي، فاش شوفينا نعملو انا جروبي مصباح رب. يلزمني نخلط نعمل combo بتيبرز، يلزمني نخلط نعمل combo. بوشيو علينا ياسر، ياسر بوشيو ياسر، وكلها في ال blue متاعنا. Donc ما تمشيش يا لي، يا مصدق يا مصدق، ما تمشيش هكيكا. كان نقز عليه رنجار كي العقاف راهو توفى. والله كان نقز عليه رنجار كي العقاف راهو توفى. تو بالله كلهم في ال bot وتبينجي، معناتها ما دلهاش. راك حثالة ياسر، والله حثالة ياسر راك الجن. Donc هذي قداش تعطيه في الكل. Donc Lux كانت غاديكا باش يعمل هذا Twisted Fate، بس يعمل شو تحسه مشى لجانا. والله تحسه مشى يفوكسي في جانا وكل فازات. اسمعني اسمعني. شقولكم في البهايم؟ شقولك بلي سورندي سورندي وتعدى للي بعد. هذاك واش مش يعني سورنديت انا واحد من الناس. با اني باش نسكت انا نرجع لليوتيوب، لا عيني باش نحكي معاهم، لا عيني باش نخلطهم، لا عيني باش نصعب. نرجع لميوتي الشبيبة الكل وكهو. هانا راكشين Apparemment بغولة في ريوسهم، ياسر بغولة. والله ياسر بغولة في ريوسهم. فارس كيل بيم كيل بيم كيل بيم كيل بيم Twisted Fate. Donc Lux ليرك شافوميك. يا بنتي راك obvious ياسر ياسر. donc نجيو نفارميو الفازات هذوما، خاطر l'AD carry ما يستحقش باش يفارمي apparemment. كان l'AD carry يمشي يشري ورديتا ونربحوه طرح. فما حد لنا، خلينا نمشي نبوشي bot. كمل ال wave هذيا ونباكي، خاطر شمامة قارصة، شمامة قارصة بالبيان بالبيان. والله العظيم كما قلت لكم شمامة قارصة. يعني تبهمت فيها، مش مشكل، worth لميت شوية فلوس شوية آخر كمل القضاء هذه هكا عادي عادي عادي. قداه مازال فلوس؟ 117 gold عادي. قداه لازم من partie باش تولي gold؟ Normalement 5 بارتيات حاجة كيما هكاكا. هادي أقوى Lee Sin شفته في حياتي، وذا ما فهمتش فاش يعمل. واو يا دي راهم pro على الاخر. لوكس هكا لوكس. انا نقول شنو هذا damage هذاك، وانا نقول شنو هذا damage هذاك لوكس اللي خلعتني بالوحدة متاعها. لكن تشوفوا معناتها لوكس كيفاه one shot في العباد Twisted Fate ما عندوش damage. مش مشكل. يعني خديت لهم ال item اللي تسلوي بجاه ربي يمين. فسر لي انا نربح في تراح ال ranked ويعطيني 13 points ونكاري ال team واموري مريقة. ال elo متاعك طايح، ال MMR طايح تلقاه متاعك، ال MMR طايح. MMR يطلع كي تربح برشا بارتيات ورا بعضهم، كي تبدا تخسر تروح وتربح تروح تخسر تروح وتربح تروح، ال MMR متاعك يطيح تلقاه طايح. كي تربح par exemple 6 تراح ورا بعضهم ال MMR متاعك يطلع على الاخر. كي تبدا عندك winning كيما قلت لك معناتها برشا وينات ورا بعضها، donc ال MMR متاعك يطلع. بالهداوة يا عز، بالهداوة، اصبر late game يا صاحبي اصبر. هيك باش تشوف كعبة ال one shot. والسيد هذاك باز اكيد مشى AFK. حاجة متوقعة معناتها، ال feeders الكل يمشيو AFK والبهايم اللي كيفو، donc حاجة متوقعة ياسر. Donc كان TF رجع على سي از غاديكا نخلعوها، اما TF باكا تحسو رجع يجري لل base. كيف انا باش نرجع نجري لل base؟ وهذايا ما كاروش يصحح رقعته هكيكا خاطر باش يتوفى راهو، فهمتش يعني علاش. Bon سي جيني توفى في ال base، GG well played. Bon عندك Lee Sin باش ريبورتيه هو والجين هكا، GG well played. Malgré اللي الله غالب كي يظل عندك jungler على الحيط وبهيم و useless ياسر تخسر الطرح، c'est normal. تخسر الطرح c'est normal. الزح كرني تتفرج بلاش تتوقع من support عامل damage اكتر من l'AD carry و mid laner و jungler، ايش تتوقع؟ تفرج كده damage محليها نتاع ال team تاعي حسيرة. تفرج تفرج مزيان ياسر damage. شو real damage 40 K يا صاحبي. يا ودي والله مش normal. درا شكون نبر عليا البارح، فما واحد نبر عليا تنبيره غير عادية. l'équipe ات الاطراح الكل trollers. كي جينا عندنا équipe normale نربح، اما تشوف كلهم يفيديو، راهم كلهم يفيديو هكيك. ثلاثة اطراح البارح، اخيرة طرح شو اسمه تاع جاكس كان شفتوش، كلها يدي feeders. والله كلها feeders. هاي بر بالله يعطيني ياك ال jungle، اعطيني ياك ال jungle، ما تعطيني ال support يرحم بوك. بصراحة كان باش يحطوني support هذا باش نليفي، باش نكيتي. حطوني support هذا باش نخرج، مانيش لاعب. خلينا نشوفو قدام point وليت عندي تحت ال 14 point. برجولية مش فازة الولاد، واحد قاعد يوخر. انا باش نلعب جاكس جاكس جاكس، on verra تيمو، on verra. كاني في صحني تو نلعب تيمو. كاني في صحني تو. تي يا بن عمور اشرف، عرفتك عرفتك. بلي لحظة الولاد، خلينا نجيب شوية ماكلة ليه ليه، خلينا ناكل، جيعان ميت. روحت للدار حتى العشاء ما كليتوش الحقيقة برك. Cheese and onions. Those things that you ate when you came to Poland, remember? I swear, they fucking nerd mentality, but motherfucking grapes is still okay. Yeah. It's not fucking normal. He does fucking 4 autos, I'm a Braum. He does 4 autos, 1.5. Normal. الولاد برشا جو بصراحة، برشا جو. المرأة قدم طيبة كيش شكشوكة، شكشوكة بولونية بالفلفل حار وفازات، donc برشا جو. نتوكلوا على ربي، بسم الله. والله باش نموت شر. جو live TV 200. هلا بيك اخوي. يرجع. يعطيك الصحة. نعملوش room نلعبو. كان خسرت تروح هذايا تو نعملو ندوروها customs وكهو. اما ان شاء الله ما تفولوش عليها باش نخسر ان شاء الله. كان خسرت طرح هذايا تو نولي نلعبو custom وفازات كنا كيك. شبيهم شوية يتفرجوا هكا وسط جمعة صاحبي. نحط شوية موزيكا متاع العادة. يا جاب ربي jungle يا شباب. ولا ترساتي نسمع في 6 أغنيات بالحساب في جرة ال copyright والفازات هذوك. جاكس يا صاحبي، جاكس. هلا بيك يا جولد ستيم. هاني، هاي مرحبا بك يا هاني، السلام. لاباس عليكم؟ فريب ويل، هلا بيك خويا، ça va؟ مش copyrighted، تنعمل عليه طلع الحيطة برك. ترى It's the night I'm making deals. تنتقده من بعد. باهي، عندهم Kha'Zix، Nasus، معناتها عندهم زوز knock، وهذه تنجم تونشوتوني شو اسمها Syndra. Bon عندهم stun متاع Ashe، طرح كاسح هذا باش يتعدى، طرح كاسح بصراحة. Donc عندنا Jayce و Blitz. Okay. Music فاترات، music فاترات، راح نفقده. Music اي، خلينا نعمل سيجارة ولا هليل وليد، خلينا نفيقوله. أبا اللي هلي ما بدأ تروح برا. Welcome to Summoner's Rift. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true. Baby, let the light shine through. If you believe it's true. خلينا نجربوا ال liste هذي، سمعت باهي donc نجربوها. Minions have spawned. قالوا I can't help much. والله لا يحشمها والله، هي مش مشكلة، مش مشكلة. It's Rico. ايش. امشي يا جاكس، اخلع اخلع. First blood. Donc هذوكم فلاشيو وال bot. كبير كلاني ماكلة مش مشكل. شو زبير شعمل لي؟ donc نمشيو نباكيو. Kha'Zix اكيد في ال red تاعي تو اللي شلق هذه ال red. Okay قتلتها. Donc Kha'Zix ما هزنيش ال red. Donc نتوقعوه باش يجي. Wow Kha'Zix top. Donc توفى. اوه لا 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 اوه لا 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 12 HP صح. اوه لا لا that lucky صح. Grab زبير، grab زبير. يعني grab زبير. نجمو ندايفيو هذاك. مش مشكل، خسر فلاشو. Blitz على الحيط يا صاحبي. To rehearse, you don't have to reverse. Your bullets through my brain don't save me 'cause I'm falling. And I can't get over your love. No, I can't get over. Donc نحاولوا نغانكيو mid. Level 6 ما نغانكيوهاش خير. ولا برا نحاولوا. Donc ما عندهاش ward. Go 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 go. Donc c'est bon en fait. Blue طلعت، نزلوا blue نطلعوا top. ولا سايب عليها ما نجمش نطلع top. Donc نزل ضمهم باكي. Donc Kha'Zix bot، Kha'Zix bot نزولو ال red متاعو خاطرو الجحش ياسر. كي البهيم مشى لل red متاعي، donc نزولو ال red متاعو كي البهيم. Donc باش نحط ward باش نجم نركز على ال red اللي هليه. Donc Kha'Zix يهز في ال dragon، نمشيو ننظفو له. زعما donc voilà ذاك هاسكي. Donc باش نجي نهز هذايا باش نجم نgank على راحتي ونهزو فيها الصبات. Slow ديما يعاون كجاكس. Nicola, Nicola, Nicola. Let me read the chat. Surprise. Donc ال red باش تطلع نgankيو mid vu اللي ما عندوش mid، ما عندوش flash. Ahri راني pingيت لك يا Ahri. Donc voilà forcيناها باش تflashي. جو احلى جو. نمشيو نهزو ال red نتاعنا ونعاودو نgankيوها. بلاي انت قلت باش تعمل، قلت on verra نعمل ولا on verra احنا والجو. ماذا بيا نgankي bot. Bon Kite oom و Ashe déjà oom، mais on verra نركشولهم لنا en cas où Ashe عملت ult. نرجع نfarmي على روحي خاطر farmون فما حتى engage. اجي باكيت. ايش عملت هيك الله اعلم. Mais Syndra no ult. Donc نحضروا رواحنا لل counter gank، نحضروا رواحنا لل counter gank. حتى نقول لك كيفاش نحضروا رواحنا لل counter gank. حاطط ward غاديكا. Donc عندنا free kill في ال mid كما تلاحظوا لنا. لا لا تبهم فيها ياسر، free kill علي انا. اش قولكم في ال mid laner؟ اش قولكم في البشر هذوما؟ اش قولكم؟ تعاونوا. ريت قدام المرة، ريتو قدام المرة، ريتو قدام المرة gankيتو وعاونتو وكذا، بعد يجي يقول لك report. تي قدام من kill هزيتها في جرتي. En tout cas OK هذوكم هما هذه كيما قلت لكم راهو cancer ياسر ال elo هذا، ياسر cancer ال elo هذا. Donc رد بالكم تلعبوا في ال gold، اقعدوا bronze. اقعدوا branchés، رد بالكم تطلعوا لل gold، رد بالكم تطلعوا لل gold. ننصحكم تقعدوا في ال bronze. ما فماش flame trollers كيما في ال elo هذايا. يا بابا يا بابا، ملي طلعت gold 3 واش فما هالواحد هذايا؟ ما سايب عليه. سندرا تقعد عندها pink ward déjà. Bon، ناسوس جاينا top. ها هو جيامي جاينا كان نقتلو. ها هو جيامي جاينا كان نقتلو. يعني نفدلك راهو بابلو، والله نفدلك. نقصت في حس الغناء، يعني نقصت في حس الغناء. Ça va هكيكا. Bon، باش نعاون ال bot هكا، vu les Blitz قاعد يهزو الكيلات وكايز قاعدين يكوروا بها. ها هو وجهي يا mid laner، كان بزن كان كيك. ها هو وجهي. ها هو وجهي يا mid laner. ها هو وجهي يا mid laner. Bon، كان يقرا نجمو نقتلوه ولا يقرابي؟ شفت يقرابي واحد فيهم grab. GG بليتس، راك معلم معلم يا بليتس. باهي، خازيكس في ال top، donc باش نجانكي هذوم ولا سايب عليه. فما double kill فميك. برا برا، double kill برا. Worth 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 ال kite تتسمى kite. يا نرجع لها، نرجع لها اهري ال report نتاعها. ال report اهري no SS. انك تحب تريبورتيني؟ ها حتى انا ريبورتيك يا صاحبي. انك تحب تلعب اللعبة هذيك، نرجعوا لك الفازة مردودة يا صديقي. اما بالرسمي بليتس نتاعنا راهو بهيم ياسر ياسر، apparemment بهيم. راكم شفتوا مرتين grab، مرتين جانكي، لا عمره معناتها ما لا عمره ما grab، مرتين جانكي. والله كان grab بليتس حتى بروم غاديك نخلعوه، ما يخلينيش نضيف هكاك. باهي، مانيش عارف باش نعمل، ما نعملش انا تو في الكا هذي. Bon. كايتلين؟ غريبة غريبة، علاش تنكيت ال tour ضربتين هكيكا؟ الله اعلم علاش، مش مشكل. توفينا الزوز وكهو، وانا البيمة اللي قعدت معاه باش نبروتكتيها كي العادة والعوايد ونتوفى في جرتها. مش مشكل مش مشكل، juste هزو double kill، مش مشكل. juste كازيكس هز double kill وكهو، pas grave pas grave. باهي نوليو نهزو. We can first hit the tower, please. Right. Thank you. Like that. باهي باش نهز هذي. اما حتى بليتس ما فهمتوش، يقول لي جانكي ويمشي ينجيجي هكيك، ما فهمتش علاش. معناتها نحاول نزيد نعاون توب حاجة. انا لازمني شي tank ال tour هذايا بصراحة. ناخذ نمبر عليك. Fuck off. خرجك ال damage، c'est bon. السيد هذايا تفيد باش يولي tier 3. هذيا كانت تنجم تعاون vu اللي هزيت ال blue ماهيش باش تعاون. ولا فما raison علاش معناتها هزيت ال blue ماهيش باش تاخذ حتى blue. الجماعة اللي تفرج جديد جدد، السيد هذايا كان كيتو 3 مرات وربح ال lane نتاعو على الاخر، وبعد يموت مرة وحيدة في ال mid. مرة عملت غلطة مت فيها، قالوا report جاكس. OK report جاكس، ها هو يجي كان مازال blue. C'est simple. Bon هذه توفيت حسبوها باش نقز عليها كي العقاف. هذاك كازيكس ولا شو اسمه، مش مشكل مش مشكل. هذه كيما قلت لكم نمشي نخمم باش نعاون واحد تو كيما هالسيد هذا، فهمتش باش يعمل غاديك يصحح في راسه مع ناسوس، قلت برا نعاونوه. جات اشي وجا الكازيكس وتوفينا وفازت. أقرأ. خليني نفرمي السيد فرج 120 زبيرة هذا. لازمني نفرمي نمشي شوية armure و HP، sinon كازيكس two shot أسهل حاجة. يحكي بجد هذا يحب يعمل دريك. ناسيس راهو في ال bot يرحم بك، هزوه drake ça y est. واحنا عندنا كعبة ward في ال map والله في ال bot ال vision ما فماش. تفرج ها، انا في ال jungle نتاعي، انا مركزين في ال jungle نتاعي، لا حياة لمن تنادي. باش نلقاوه لنا كازيكس. Bon خلوها اري في ال mid والله مازالوا كازيكس اخي وينهم؟ انا متاكد معناتها اللي كازيكس حط ward لنا. وين والله اعلم. مش مشكل نمشيو mid. اخلع. تحسني معناتها فلاشيت انا، تحسني فلاشيت في عوض ما نشعل ult ونعمل smite، تحسني فلاشيت في البيت. Bon ما فماش réponse. What never mind. But no follow, so never mind. Bon كيما استني 3 من الناس ما فماش follow. Donc مش مشكل. ماشي باكي. Enemy double kill. انا البهيم كيما قلت لكم كالعادة نحاول نعاون العباد. Yes I'm very bad. وما تكتبش هكيكا you're bad، تكتب هكا you're bad ولا you are bad. Learn English. Your turret has been destroyed. Your turret has been destroyed. Get on. Let me at 'em. You're bad and you're banned. خاطر خريتي في كيفي pas plus. خنكونسونتري على ال jeu. تنجم تحط dislike راه. Surprise, I'm back. Ready for battle. Shut down. Rampage. Bon, vu les Nasus split push باش نبوشي top هكا هو. Unstoppable. Donc هكا شنو نجم نعمل؟ خاطر مانيش tank نور. ما نجمش نتانكيهم pour le moment. دير انا ال tank الوحيد اللي نجم نفوز الطرح هذايا باش نكون. Donc Nasus خلعوا ال bot. ما فهمتش علاش Jayce مباكي. كمل هز ال tour Jayce راهم عندهم يعمل normalement. ولا برا وقاعد يفوز. Donc back من بلاصتو my bad. صح. An enemy has been slain. زعما تنجم تطيح bon top ما نجمش نطيحو. ان شاء الله Syndra ما تكونش لنا. Donc الشباب الكلهم تخلوا غاديكا بيرو Nasus باكا وخلع البشرية الكل. Bon donc هذيك دوجينا لها ال stun متاعها. Donc نجيو نحاولو نباكيو لنا. ان شاء الله ما يكاتشيني حد. Bon worth كنت باش نموت هزيت kill worth على الاخر. Donc Jayce normalement توفى غاديكا. Jayce توفى. Bon نزو فيها جي اي عطيني armure كل فازات هذوكم يهزوا في ال baron. Normalement نجمو نخلعوهم كان يشدو. اكزوستيو اري فيلو ال damage بتاعها كله. هزوا baron. Donc نمشي نحاول Trinity Force. لا لازم نمشي tank تروح هذا tank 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 tank. انا باش نكون الواجهه متاع ال team. وال tour هذيا ما نجمش نشدها، ما نجمش نديفنديها ال tour هذيا. اللي عندهم سي Nasus. راكم تشوفوا معناتها كيفاش هز ال tour في ضربتين. Bon ثلاثة ضربات مش ضربتين. هو صح وبالشفاء. نجيو شوف donc عنده ward غاديكا Syndra. It's donc on. باش نجي نحط ward لنا فماش Syndra ترجع هكا ناخذوها. Donc عقلي هذاك ونبوشيو النهيب. اوكي وقفينا ال game نبقو مش مشكل بوسي تاني ولا بوشي يضر. Donc شو اسمه هذاك يباكي Let غادي me at 'em. Nasus ماشيلو يجري. لا donc عندنا blue باش ننزل blue لو يا جماعة بوشيو. Let me at 'em. Donc انا بوفيت واحد من الناس. Ready. خسرتهم في الطرح، Ally has been خسرتهم في slain. الطرح. Bon خسرتهم في ال fight هذاك مش في الطرح. كيل بي مشيت وفيت غاديكا كليتيها ستونات وهبط عليا بالمطرقة متاعو هذايا. كيل بي مشيت وفيت هكيكا. An ally has been slain. كيل بهيم كيل بهيم كيل بهيم مش مشكل. زيد نهز فيها tank وفازات. شكون بلا يعمل برشا damage عليه السيد هذا؟ معناتها Q بركة 720 damage. ايه يشبه Q بركة 720 damage، Q بركة 720 damage. Donc الساعة اللي نمشي فيها شوية HP، لازمني Bring HP. it on. جايز خلعوه غاديكا. زوز هذوما غلة غلة ياسر، زوز هذوكا مع بعضهم غلة ياسر والله غلة ياسر. نمشي نحاول نهز ال blue ان شاء الله ما يكون فما حد في ال blue، It's on. مع انه انا متفائل اللي باش نلقى شكون في ال blue. Donc ال blue Nasus هزها، لا ما هزهاش Nasus، وبليز حضر في ال jungle تاعنا. Donc flash ابل. Bring it on. Donc نمشيو نوخرو نمشيو Nasus مش Nasus Blitz يطلع غاديكا. Mais bon نحاولوا نحضر واحد فيهم هذوما. L'avantage Enemy has انه been slain. Ready. هزينا لهم donc Nasus يتشيسي فيها غاديكا. Donc لازمنا نحضرو Nasus كان نجمو. نرجع نبوشي ال mid. Rise. I'm back. اي ما عادش سولو، ما عادش تشبيه قف ال joueur. مازال قلت ما عادش سولو، ماشي solo mid. Bon هما يباكيو غاديك قاعدين، donc خلينا نستغل الفرصة نبوشي شوية. Surprise. I'm back. نعرفش واش حاسسهم راكشين غاديك مكامبين. Donc خرجوا من ال jungle نتاعنا. Let me at 'em. Bien sûr ما فما شي يتفرمى لنا كيفاش Nasus يا معلم عملاق ولا عملاق ياسر ياسر عملاق. It's on. خونا Nasus 4 قطايع déjà مكمل. Donc نجي نركش لنا بحذا Jayce. Ready for battle. Donc سايب علينا كي نجم يقرابي حد. لازمنا نبوكيوهم، نلعبوا على ال poke نتاع Jayce. Donc سايب هذاك ضرب صح، كي نجم يقرابي حد هذايا الا Nasus. ما تقرابيش Nasus الا Nasus. Donc انا باش نركش التالي. ال red نتاعنا باش تطلع. Donc معناتها متنا الكل هكيكا خاطر تفرقنا. C'est bon. Voilà نرجع نتفرج في ال replay شنو اللي صار وما صارش. نروح. Your inhibitor has been Donc destroyed. انا تبوهم فيها زادا فهميك بعدت عليهم شوي. Donc normalement جايس Your هو اللي turret has تستنى. been destroyed. حتى تو شاف اللي فما ward غاديكا وقعد لنا comme quoi انا ما نشوفش. Donc هكا هو يزيني من ranked انا اليوم. شوف نزلت على هيك اخرج عليه. عبارة نعطيو فيها طرح custom الولاد. اول نهار نتاع ranked بالنسبة لي خلينا نرتاح. Donc نتفرجوا في ال replay صار ما صارش. Invincible. شكون اللي كتبنا بال ult نتاع Ashe؟ واحد استنى بال ult نتاع Ashe. اما شكون استنى بال ult نتاع Ashe هو اللي تغربل. Bon اي جايس تستنى mais ما عملت بها شيء ال ult. كايتن فسخت غاديكا، كازيكس فسخها وفسخ العباد الكل. Voilà كازيكس ما تفسخنا الكل من بعضنا. والله فسخنا يا ودي. فهمتش قد ما ينرفيوه خازيكس قد ما هو OP، قد ما ينرفيوه قد ما هو OP. LP قداش ما نعرفش، تولي طحت لل zéro تو، صفر صفر zéro LP zéro. ما نجمش نكسبتي الولاد راهو ça y est liste دامي full الولاد. اي برا برا لانسيو تريح custom برا. عندي room اسمها اكليبسيكا، room اسمها اكليبسيكا وما غير password. برا طرح normal، طرح normal، طرح custom. اختانا من ال ranked، كرست من ال ranked. ورجالية مبير انا ما مش متاع ranked ما نكذبش عليكم. Donc برا نعطيه طرح custom، اللي يحب يجي custom. هاني ال room اسمه كريبس، كي نمشي تواليت حاشاكم ليه ونرجع. مازالوا زوز من الناس. اي شكون ولاد يجي ترايح custom. هاو TeamSpeak نتاعنا. Connected. هاو TeamSpeak نتاعنا والولاد اللي يحب يجي مرحبا بيه. User left your channel. Voilà راني l'adresse IP طيشتها في الشات. نحيو الغناء راهو ياسر مكرس ياسر. Donc custom Channel games. switched. هاي وينك اي؟ هيا وينك هاي؟ Oui وبرا لاباس oui عليك أمين. خلعونا صاحبي User joined خلعونا your channel. الحمد لله. اهلا وسهلا. ما هو مكش اشرف 500 وحكايه. ليه ليه انا طيب بن عمر صحيح أشرف حلف نتاع حلفت عليه يا اخي اشرف 500. كي انا بن استرجع عمر اشرف نتاع اليوتيوب هذاك. يا ودي قلت له نقص من spam مرة اخرى، قلت له نقص من spam شنو يعمل سيد؟ مازال كي نحيت له ال ban، قلت له نقص من spam باش نحيك ال ban، رجع spammer sur place 5 مرات، 5 مرات sur place يا ولدي. هاي كول ban يا دي بلوكيتو في الفيسبوك، حل لي compte اخر فيسبوك، بعث لي دخل لي spammer. User joined your channel. امين. هاي وينكم؟ شو اسمه ال custom بالله؟ كيليبسك كيليبسك كيليبسك. استنى باش ادخل. User joined your channel. نينو. واحد جوكر. وينك bro؟ شوك باهي؟ الحمد لله. جوك باهي انت؟ الحمد لله هاني صار. كيف ما عادش تظهر؟ شنو شبيه كيف ما ما عادش عادش نظهر؟ كيفاش؟ ما عادش تحل TS جيم. زين نعمل في ال live stream. هاي لا فما TS ما عادش تحل. يمكن نبدا نلعب في ال ranked واش داخل TeamSpeak. User joined your channel. اليوم مش نهار نتاع ranked. لا لا بدني قاري 12 ساعة اليوم. تحكي بالرسمي؟ خرط والله بالرسمي من 8 ل 6 ونص تاع العشية. انا اليوم قريت والله ساعتين شابوه وقهوة. صاحبي برجولية من البكرة عليه. انا اليوم قريت ساعتين français وروحت ما عادش رجعت. وبين كل ساعتين عندنا راحة 4 ساعة. انت قريت langue؟ ايه يا دي قراية عادية. حتى قالوا له عامل custom نزل. يا عملنا تاع custom امين. يدخل هو. بالله شنو هي ال chaîne نتاع قالول؟ اسمع علي علي قالول. قالوا. علي قالول. انا نبعث لك. بالله واحد فيكم يبعثها لي في ال TeamSpeak ولا راني حاجة، كتبت خلينا راني نطلع. كتبت على اكتب اللول. هذيك راني كتبت على تيخش اللول. بالوقت اول واحد. علي راني قالول. كتبت لك في اللول. لا انا ما عجبنيش ياسر، ما نتبعوش ياسر، كيتو فارغ. ليه انا يعجبني والله، يعطيه برشا نصائح تحفونين والله. ترى خلينا نشوفوا علي قالول. اقل حكايه يعملها يفسرها لك كيما امين زاد. شو عملت في ال rank بتاعك اليوم امين حق؟ على حيث يا صاحبي. تحكي والله بالرسمي؟ خلعوني. اه نوبة. غدوة 24 hours live stream. لا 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 لا. قلت on verra انا والاجواء. تقول قال لك انا مبين نقرا 12 ساعة تقول له اعمل 24 heures live بالرسمي وعليه. ولا؟ ماكينة غدوة راهو تونس الأكثرية ما تقراش العشية، تنجم تعمل live. اكيد العشية نعملوا live اما OK. مش 24 اي ساعة. مية تمشي حفلها صاحبي تحفلها عاد سايب عليك. اللي هو اي يوم جات كان الأمور، بلانسي شو like, اسمه déjà custom. هو he's free to believe whatever he wants. هاي الولاد خليكم نمشي نفطر ونجي نتعشى. باش نحل اللون لحظة برك. هاو الجوك جاي. هاي ايش انت وزهرك هاي اجا فيصل. حكيوا لي على ال tournoi بتاعك باش لعبتوه فهمتني، حكى لي شو اسمه مرتين اسمه هذاك اللي لعب معاك. Sérieux؟ ليه انا عندي. اللي لعب معاه هذاك ال gold trois واحد ما gold trois فيها. فيكم. ما لا ما في. قال لي اكزايوس حيوان بيين فد منه. لا ما حبش. كيفاش ندخل من غير password يا هاني، من غير password. راهي اللي يحب يدخل مرحبا به. لبسك من غير password. فما mise à jour والله ما نعرف. يظل لي ريان XXX هذا اللي قال لي you're bad. بالله لحظة بركة، لحظة بركة، أو باش ندخل، خلينا ندخل. خلينا ندخل نشوف العباد اللي بانيتو parce que هو ولا. بالله على عينيكم الولاد، السيد Silver deux يجي وا you're bad واحد فازيت وتو داخل يلعب بال custom معنا. لحظة بركة. في ال community نلقى زعما يعني نحب نثبت، ما نحبش نظلم الراجل. لحظة، ما نحب نظلم حد. لحظة برك اخي، وين نشوف العباد اللي بانيتها؟ Community setting. بعض هما الكلمات اللي مبلوكيوهم. باهي الولاد وين نلقاهم العباد اللي بانيتهم ولا بتنجمش؟ إيه اصبر اصبر، هذا نقول لك اصبر. والله اذا كان لازم نرجع في ال live stream ونشوف بالواحد بالواحد. قبل لي l'invite يا مين، ما نجمش نقبل، ما عادش نجم نقبل، راهو full compte friend list max full full full. بس احنا يا جوكر full يا خويا، خليه هاي تو نرجع نشوفه بعد. باش juste هذا برك باش ناخذ انا. شكون ليفا؟ مش هو ليفا. هي والله لا. برا يا جوك، apparemment كتبت لك. هاو باش نرجع نشوفه لحظة برك، خلينا نرجع نشوفه هو ولا في تروح جاكس. يا ودي بالاله العظيم، شادو شادو برك. يا ودي محندرو محندرو، اس اس. هو والله هو طيحته صحيح. XX ريان XX واحد، راه اسمه في ال League of Legends XX ريان XX واحد. هاو فم روحه وخرج شي. هاو فم روحه وخرج. هادي صاحبي نرضع في صبعي فهمتني. يا دي العباد تفرج فيها نفكرهم بالاسم بالاسم، والله نتفكرهم بالاسم بالاسم العباد تتفرج فيها. هاي برا اللانسين هاي. فول فول يا دي. حمص حمص مش فول، حمص. تي نتفكرك يا ارشن اخي، كل مره باش تقول لي تفكرني، باش انت لعبت معايا ranked والله. كل live stream يقول لي تفكرني انا يا دي انت اكثر واحد حفظتك في ال live، والله اكثر واحد حفظتك في ال live والله. يا انا في قلب الطرح، ماك تعرف ساعات تموت ساعات عادي جدا، فهمتني؟ يجي يقول لك you're bad، صلحت له قلت له تكتب you are bad مش you are، كبش you're bad you're bad، تم يسبامي فيها، هاي يعني فسخت بلوكيت. والله مش على الحاجة هذيك، question واحد قام concentré على ال jeu واحد يكبش له. توكا جات بتفدليك نقولو نفهموها، اما المرة الأولى الثانية يزي في البركة، متعاودش الثالث. عندك par exemple هارون اردي حفظته زاد، ديما يقول لي accepter l'invite، وانا نقول له ما نجمش راني فوق. باش شنو باش نلعب انا ساكت. لا يعني هذيك carry ما عندناش هذيك carry. آه، عادي عادي. باهي شكون اخر في الشات زاد؟ عاد نقول لك انا نسميهم بالواحد بالواحد. هذايا زرتي لاحظته برشا مرات في TGV، لاحظته زاد هاني زاد نتفكرو، مود جيمر، ذا تكنيك شانل. انت ما نعرفكش يا صاحبي. juste كابتيت صوبتك هكا يدي كوخرت والله كوخرت من 7 الصباح فايق، راه normal نروح نرقد طول، نحل ال PC ندور بيه. 12 ساعة ورا بعضهم والله. ساموراي جاك أول مرة قالوا لي عليك ولاد حومتي أني نتفرج. أي مرحبا بيك يا ألاني رياح رياض. داريوس دي 12 لعبت معاك كان عندك 250 sub صاحبي. شنو هو الاسم تاعك في ال League يا داريوس 12؟ par exemple هذا stream زمرلي ديما في خليقتي اللي هو الجوكر في ال TeamSpeak رسمي نفخهم لي. هيا وينك شبيك ماكش في ال TeamSpeak؟ رسمي يا ودي ما كونكتيتش نهار في ال TeamSpeak يا ودي، وينك ريحتك ما فماش، وين غبرت خالي؟ نهار ما كونكتيتش TeamSpeak. باش تاكل frère؟ عملت ساندويتش ساندويتش ساندويتش. اكس كريزي اغاريو. ايا oui oui. Par exemple, League is not for children's. شطر بشطر متشبه عليه الاسم هذا. انا بيدي نتفرج فيك ملي بديت live. في العطلة الأخرى نتفرج فيك في العطلة الأخرى. ذاكر دوزي ذاكر دوزي يحتمل مش غريب عليه. والله ما نعرف يدي PayPal هدرة فارغة في تونس. كان باش يحلوا PayPal باش تجبد فلوسك، لا تشري par internet لا والو، pas plus باش تجبد فلوسك من البنك، تولي تلينكي في carte bancaire وتجبد فلوسك هيك هي. ناويين باش يحلوا لكم PayPal وتتشوبيو من الامازون والفازيت تشريو RP، اوه تحلموا. لا لا يا صاحبي انا كيكا يكذب عليك القلق كيكا. PayPal باش هو déjà محلول PayPal في تونس، تقبل عليه فلوس اما ما تنجمش تجبدهم في البنكة. هادي اسمعني الولاد باش نقول لكم حاجة، باش نقول لكم حاجة من الاخر. PayPal تنجم تهبطوا في تونس وتاكتيفيه بال carte technologique. انا عندي compte PayPal تونسي وبال carte technologique، ما لازمك تتحايل عليهم راهو باش تاكتيفيه ال PayPal. كيفاش؟ باش تلينكي ال carte technologique نتاعك بال PayPal و باش يبعثوا لك كود على ال compte bancaire نتاعك، باش يبعثوا لك كيما نقولوا 1 اورو ولا شطر اورو على ال compte bancaire نتاعك، code de vérification يتسمى. كي تمشي للبنك تقول له اعطيني ال extrait bancaire نتاعي، ما يعطيكش ال extrait نتاع ال carte technologique، تبع فيها c'est interdit الحكاية. donc قول له عندي transaction اكيد نحب نشوفها تعديت ولا، ويعطيوك ال numéro نتاعها، خاطر شريت معناتها بال carte technologique نتاعك وصارت غلطه، donc لازمهم ال numéro نتاع transaction بالضبط. ياك يجي هو كي البهلول اللي في باله لا PayPal ويلو باش يعطيك الكود هذاك ال transaction، ال code هذاك transaction اربع حروف في الوسط هما اللي يكتبوا لك ال PayPal، وهذيك هي. شنيا قلتولي نحيها الاخي ذبانة ولا شنيا؟ واحد هاي ازرت قالوا تو تستانس. تعرف تلعب جينكس؟ هنا نجربوا فيها يا صاحبي. هنا نجربوا في الجينكس، خلينا نشوفوها تنجح ولا لا. عندهم كاليستا وفازيت هما. هيا وي وانا عليكم. برا يا ثريش، برا انسى. قلت انجح يا ثريش. الزحم يسوع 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 خلعني. لا ثريش توفى صحيح، ما عنده لا فلاش لا ويل. level 1. اوه حشال وسطس والله وزرو غاديك. مش مشكل مش مشكل، توفينا mais مش مشكل. واه 80 مان وينك يا صاحبي؟ ça va تا كيما ذا par exemple 80 صفر W صفر 80 مان نتفكرو، اما عنده مدة ما طلش. عملوا first blood ومين لا يحكي يا دي، انا طول عمري لا نحكي، تي عمري يتعدى وانا لا نحكي. والله شبابي طار عليه وانا لا نحكي مع الجماعة. حيات شنيا الافكار هذه؟ 4K تقصد النجم على اخي. عملت قبل live stream 4K quality، اما مياش حاجة. شكون باش يتفرج فيها في تونس 4K quality؟ صح هدرة فارغة يعني ال 4K quality. تي هما full HD شوف يتفرجوا فيه بالله. مريق مريق شد شد. برا هز زبيرة زيد هز. يا زيد هز زبير تهز زبير. والله التخني. برا برا، شد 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 داك الزاليرة، شد شد داك المخ، شد. ما ماتش، برا برا، كملوا ثراش، كملوا، شد داك المخ، شد. شد شد داك المخ داك، شد. خلي شو اسمه تهز كيلو كهو عليه، كلها فميكا يا صاحبي. خلي ياسوا يهز الكيل وكهو في عوض كاليستا ولي دونك وورث، فهمتها. يا دي تو الشباب الكل باش يكامبينا في البوت، انساها. امين يلعب بوت كل بوت، امين يلعب توب كل توب. 7 gold لازم. يا دي شبيه شنعت في الشات. صاحبك قول لي صاحب شو اسمه جود ستيم W080، يعني تو تفكرت صاحب جود ستيم. ما قلتش فيهم يا دي داروا يتلكشوا كتر بعضهم. شد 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 يا احمد. هز والله لا هزيت. شد شد شد. والله كان يجي زيت تو صحيح يعني. شد واخلع بر منين قلتي يا ودي الاخي تحكي بجدك؟ قالوا قلتي شنو الجوكا؟ خليني على الساحة، خليني نكونسونتري على الطرح. قالوا ملا، قالوا ايش بك حليت؟ لا تحكي بجدك؟ تعرفش الام تاع جينكس تعمل؟ اول حاجة تقوي لي في الرانج وفي اللطخ نتاع الباسك اتاك معناتها. باهي زاد اساس، زاد بوت، زاد بوت يا شباب. ها باش نلقاوه لنا تو. قول لي ماتوا هي بيو. اولي اولي زح زح جوكاني بالاولد نتاعو جوكاني. في بالي ثلاش بعيد دونك فلاشيت اللانتيرن باش نقطع اخي طلع في وجهي. باهي شو اسمه ما عندوش فلاش ليه، عمل فلاش الكومبو جوكاني بيه. بلا يسيب عليه هات الصباط هات. أو باش نخليها بال زاد مراشي بوت ابارامو. شبيك وي تا يا شباب العلا. شد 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 اخلع. باش يخلعوه تريش لازمني ليفل 6 عقلي. هادي جوست نبوكي با بلوس. خليها خليها ذبانة، رد بالك ناحية. قالوا ناحية ذبانة بايش زاد. شد شد شد. برا برا يا ثريش، برا دايف يا ثريش. ما تهزش. شد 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 شد. ويو ما لخطوش معناتها الاخر لولتي غادي. ايش شبيه؟ نحيلو ال shield وفازيت. ها يظل شو اسمه يسوع حط ال wall متاعو فيلاقي ال ult متاعي donc. هاي برا طيح طيح ال tour طيح هزك الدريك. شد شد هادي نفدلك pas plus راه والله نفدلك يا صاحبي. هاي وينو زيد؟ هاي نحب نقع في خليقتي تو زيد. اجي طيح ال tour طيح ال tour يا شباب. هاشتاج ذبابة. يا دي باش نحط تصويرة متاع ال chaîne جملة واحدة. هاي كيفاه نمشيو ال mid نطيروها لهم نلعبوا على شوية farm وفازيت. وينو كاليستا وين؟ ايش ايش يا ثراش ايش ايش يا ثراش ايش. شكون هو وينو؟ تقوليش ايم ايهاب. ايم ايهاب top داريوس. Mid لي برا برا هجوم هجوم الولاد. اسمع نلاقي ولا شنو الحكاية الولاد الشباب؟ شو نلاقي في ال league. تفرج ننزل على السبالات ما يضربوش. نتحرك هكا هو مش FPS ومش MS. لا MS راكح لا نجم نكتب في الشات لا ويلو. تفرج تفرج dragon يطير الشباب. فما lag في ال league. مشكلة شنو؟ تش ما دخل FPS هادي في ال joueur يتيريبورتي. FPS يرد لك اللعبة رزينة مش تلاقي. الشباب تفرج تفرج باش نحط ward. هاي خلينا نشوف ال ward وقتها باش يتحط غادي. خلينا نرجع ال joueur متاعي لل base. خلينا نشوف ال ward متاعي وقتها باش يتحط غادي. League is lagging. I can't hear shit. غريبة. I can't hit any shit. هاو زاد خلعني يا شباب. هادي ما نجمش نضرب. أص صوت وفا زاد أص. ترى خلينا نبعثو ulti في ال mid فماشي ما يموت. لا درا شنو صار ضربت spell ولا فازيت. يا أخي بعثت له ulti أنا ولا فازة. يدي مش lag مش lag bug bug بوجيت league. تفرج ال ping بتاعي مريق الجو احلى جو. تو معناتها نتحرك وما نجم نضرب حتى spell وما نعمل حتى شيء. تراهي برا باكينا برا عباي. ترى خلينا نعاود connect. دلولا نعمل هاو باش نعاود نحل. لا شوف ما نشوف في شيء يا ودي. ما نتحرك في ال map نشوف العباد تتحرك والعباد تضرب لا حتى شيء لا سبالات لا شيء. يعني باش نعاود نلانسي اللو. ليفي وارجع صارت لي انا وليفي تو شوفوها. Close your game and reopen it. هاكم تشوفوا bon ping طلع ولا 62 مريقل. حتى 62 يتسمى مريقل يلعب. ها ما باش تدخل 91% معناتها فما حكاية من connexion vraiment. Yeah. Okay, it's working. So bug. Reconnect and it will work. Bug الولاد bug. C'est bon رجعت تخدم. يعجبكش زاد؟ هاي c'est bon ريكونكتيت. مش lag، قلت لك مش lag، ال bug صارت حكاية مش normal في ال game يعني. شد شد. سيب عاد ال kill، تسيب عليه فلاشيت لها فازيت مشى غرس عليه يعني. الشباب بعدوا عليه هذاك، بعدوا عليه. علاش هكا غرس عليه؟ علاه فما حد يبروتكتيني منه؟ برا يا ولا برا، اخلع اخلع. ها باش يكمل يغرس على ولاف. اخلع والله مقبل عباد كل دنك عليها معلم. دنك عليها الشعب الكل، خلعوه زاد في ال mid. ها باش يكملوا penta. لا لا مش penta. اخلع اخلع يا قاعد. ها باش يشدني زاد، اجا زاد اجا. شد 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 شد. يدي مانيش باش نهز معهم kill الشباب هذا. يجري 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 يجري. برا عطيه برر ولا حكاية خليه يتوفق. هز okay. اللي بعدوه بعدوه، شدني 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 يا شباب، خلعني يا شباب يا شباب، صايت وفيت يا شباب يا شباب، غرس عليه يا شباب بينات عينيكم راه صاي غرس علينا الكل. تفرج كيف اخلعها العباد الكل. صاي هذا ما عادش يوقف السيد. يدي بقيت ندورو 5 دقايق رجعت نلقى السيد يطير طيران هذا داري. يا ودي غرس عليها غرسة غير عادية بصراحة. ولطف برا هاي. اللطف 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 يا صاحب اللطف. اللطف يا صاحب اللطف. اللطف برا اللطف اللطف. علاه عمل عليها هادي علاه عملت عليها shield يا ثراش. اخلع عايز اجا نهزو المغط الدراري كده. Bon عندنا شو اسمه غاديك، هاو جا المغط الكبير رص بعدوه يا ودي. ولولولولولو تفرج لول تفرج. اوه وقف وقف الجوار وقف نكنج. هاي هاي يقط بر. قاطع. والله danke شبابكم. قطع يا معلم قطع. شنو ال rank متاعك تو؟ طلعت gold trois، gold trois طلعت. مكتوبة هوني الفوق. بالرسمي برشا عباد apparemment ماهمش يشوفوا فيها معناتها gold trois l'héros. تو نحطها لهم في قلب ال map ك، فهمتني؟ Gold trois. لا تنقول لكم مش حط لهم الحيطة برك. خنبك باش نحطها لنا ال elo. وين هي ال elo هذه؟ هذه c'est ال elo. نجي نحطها لهم هكا، نحط لهم هكا current elo gold trois، فماشي ما يوليو يشوفوها. بالرسمي حط لهم gold trois بجنبها بو باش تو يشوفوها، فهمني؟ يا دي هكيك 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 تي باش نحيت اكيد اخي ce point يا جوكير، مش في بالك باش خليها تتفادليك يا صاحبي. نحيوها نحطوها لنا تحت ال ranked games هذيك وكاهو. نجيو لل ranked هذي خليها فميك. الفوق ما يشوفوهاش، اللوطة ما يشوفوهاش، نحطوها لهم في وسط ال map وكاهو. خلعنا صحيح. أوه. قطة يا حومة. أوه. يحكي بجدو تو هذا. والله فلاشيل yes. امشي يا ولا وقت. هاي كيفاه فاف الشباب. برا بنتا، برا يا صاحبي، برا برا يا صاحبي. انقب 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 يا صاحبي، انقب. خلعها الناس الكل. هادي تو داريس نسيبوه يربح تروح وحده. شبيه زالير مشى غادي معناتها. يعني نهزو kill، والله ماناش هازين ال kill هادي. هاي جاب ربي هزينا kill، هاي جاب ربي هزينا kill. يعني free baron، متأكد free baron يدي داريوس باش يطلع 2 secondes اخرين، لانه بارون تحكي عليه يا صاحبي. تهزنا احنا وال baron وال dragon وال nexus. او زاد زاد شد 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 شد. خلينا نجوكيو هكا، مانيش باش نهيليك هاي خاطر ما خليتليش kill. فدلك يا دي، فدلك عليك. لا ماكش في ال range والله يا شي، حبيت نهيليك اما ماكش في ال range. Donc والله كان هزا kill هذيك يا رقاقة ولا شنو اسمه، رقطق شبرقطق رقطق. خلينا kill يا صاحبي، خلينا نفيديو شوية. نشيلهم شوية فازيتك، فهمت لا؟ هاي سكريبتي سكريبتي dodge هذيك تاع سكريبت. شد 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 الغول يا ودي. اصبر يقعدوا فيها. اقعدوا فيها يا صاحبي، اقعدوا. الله الله يا بابا والسلام عليك. والله هزيته، بص هزيته ما غيره. والله تهز تهز. ناخذ فيها شوية life steal. يعني مخسور ترى. خلينا نبدل كلمة ranked game هذيك نردها، نردوها شو اسمها هي، يا سيدك من سيدك، نردوها custom Arial black. شنو هي ال Arial black هذي؟ Arial black هذي custom، custom games. شكون قالوا fuck you؟ شد شد. برا شد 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 شد. صحيح ربحنا الطرح صحيح. يدي شبيه رجع HP كيكا داريوس هاد. يدي عمل Q رجع 2000 HP ولا درا قداش. والله غرس عليه يصص. لو مغط والله ايش بيعمل لك؟ والله يا جماعة مازالت تكسح في روسيا مع داريوس فهمني. بالله خلينا يا معلم 1 contre 5 ضد داريوس. يدي غرس عليه. اسمع خلينا نمشي نفرمي bot. تقول لك فين نزولوا شوية lethality وفازات فهمتني. واو جو هادي تحسني ندغدغ فيه. ها والله ندغدغ فيه يص. قصص خلعها البشري يص triple هز. هادي كان مش tour يهز فينا penta facilement. tour يا خلعته. ما تنجمش تسمع منه داريس. كيفاش؟ مانيش نلعب في داريس هادي، نلعب في جينكس راهو. يعني passif متاعي ما عندهم فاش ينفعني هادي ضد داريس. تاي في بالي. هادي ساي. شو اسمه لنا زاد ايش؟ شد شد تحشيلوس يقطع. وي برا جوكر يلعب معنا. شكون دازو اللول؟ جاندوب. هاو جاهم الغول لصص full build سيد. ندي هد الوحش هد سي هد. تو بالرسمي facilement هزنا un contre level 16 معناتها ال ult نتاعو à tout moment حاضرة تبدا perma ult. Donc كيفاش السيد هذا يا اخي يلعبولو؟ قولوا لي الاولاد فماش امكانية كاين يلعبوه ولا يتفرج كمان دغدغ فيه يتفرج. قولوا له سي بالله يفك عليه. ها نبعث ult غادي على الجو باش خل نستعملها ال ult نتاعي مرة في التاريخ. يد بشي يغرس عليه في ال base فرش. والله غرس عليه في ال base. يد يرخف شوي يرخف. انا بصراحة مش نكمل تروح هذا الولاد نسكر ال live اليوم، يلزم من الفضايح. الله اعلم، نرقد على راحتي on verra. اما بصراحة يزي من الفضايح، يزي. ليه باش نقعد نلعب في ال League، اما باش نسكر ال live stream، يزي من ال focus متاع، ماك تعرف stress متاع عباد تتفرج فيك وفازات. جا الوحش يا شباب. والله العظيم خلعوني من تالي، استنيتهم من قدام جاوني من تالي. والله استنيتهم من قدام جاوني من تالي. يزي يزي يا جوكر، يزي يزي بلا تفدليك ماست، يزي يزي يا جوك يزي. اعطيته ضربة time out. خرب بيه هذا الجوكر اللي معنا في TeamSpeak، يفرق فيهم على روحه. اه شد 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 شد. او جا الوحش، او جا يا شباب، بعدوا عليه، طيش ال lanterne ثريش يا اخي. يعني شد شد، يعني نخلعوه يعني. والله الله يا بابا وسلام عليه. خلعناه هوسس. هاو جاني لي ما غادي. 700 قلت عليه. الله الله. لا لازمني نرقد انا بصراحة، لازم. شبي الصوت ما فماش في ال jeu. كنت ميوتي صوت ال jeu، تاكل خطوني بكري. صوت ال jeu كان muté. هيا خليكم الولاد، انا خلينا نمشي نرتاح بصراحة. ان شاء الله demain الولاد، ان شاء الله. صباح الخير. ارتاح Disconnected. رسمي باش نموت. والله مبين وماذا بيا نرقد وما عنديش باش نرقد مامتو. شنو الحل زعما؟ شنو الحل؟ تحسني لا تراح الكل خسرتهم اليوم، والله فضايح. هيك هو، خلينا نمشي نرقد يا شباب. ان شاء الله demain، ان شاء الله، ان شاء الله غدوة نخلعوها ترنكت ان شاء الله. بالرسمي بيلت 12 ساعة راني قاري اليوم، معذور والله معذور. 12 ساعة عيني طايحين تو جملة. نحط فيلم بنركش عليه نرقد. ان شاء الله غدوة نقوموا في فورمة ونشدوها ranked كالعادة. غدوة انا déjà منقراش، كان قمت على البكري نعرفش نص نهار حاجة كيك، تو نشدها نهار كامل ranked. بلي لحظة خلينا نحسب قد نجم نلعب تروح. نقولوا 12 ساعة، 12 ساعة، 12 ساعة فيها 60 دقيقة. ده 60 دقيقة مع 27، نقولوا احنا كل طرح باش يشد 45 دقيقة. لحظة برك، 720 نقسموه على 45 دقيقة، يعني نجمو كان نلعبو 16 طرح غدوة، نقولوا نربحو فيهم حتى 10، نخسرو 6 طراح، نجمو نطلعو gold 2. قمت 7 صباح صاحبي اليوم. ان شاء الله غدوة، ان شاء الله غدوة نعملو live stream طويل ان شاء الله. غدوة نجم نعملو حتى 12 ساعة live stream عادي جدا. donc يلا الولاد على خير، وجوكم احلى جو، ومرحبا بالعباد الجدد اللي جاو. bon جيتو في نهار مزمر تعب الله غالب، من هنا فصاعدا باش نولي نهار اللي تعب فيه ما نيش نعمل live stream بصراحة، اللي هو باش يطيح بنهار الخميس. الأربعاء والخميس هذولي ما عادش باش نعمل فيهم live stream. Donc on verra من هنا لقدام. اي على خير الولاد، اي.